الشباب، يسعد أوقاتكم من وين ما بتتابعوني. بدنا نتعلم أغنية للفنان بهاء اليوسف اسمها مليت من كتر الحكي والسوالف. عفوا شباب، ناقص 2 transpose، إيقاع ولدة عرب. okay. هذا الإيقاع شباب، السرعة 74. okay. المقام صبا، مشرق المي ومشرق ال C أنا، ناقص 2 transpose. okay شباب، okay شباب، قبل ما نبلش الفيديو شباب بتمنى تعطونا like للفيديو وتشتركوا بالقناة الجداد، أهلا وسهلا فيكم جميعا. okay شباب، أول شي بتبلش، نحن حكينا صبا صبا، okay صبا الري. okay شباب، اسمع الايقاع. okay شباب، شباب بعدين هيك. اسمع الايقاع. بعدين شباب بفوت بحركة ربابة الزوري. بس خلص شباب، بيحكي مليت من كثر الحكي. okay بعدين شباب بس يخلص مليت من كثر الحكي والسالف والسوالف، بتلحقوا موسيقى مجوز. شباب برجع بعيد المقطع، بعدين بفوت بحركة زوري نفس الحركة. شباب بفوت بحركة المجوز اللي كان يلعبها أول شيء، هاي. بعدين شباب حركة هيك. بعدين بغني راحت وردة، اجت وردة، هلت وردة، ما بعرف شو كمان، المهم انه نفس اللحن يعني. تلحقوا موسيقى. Okay. بعدين شباب صوت مجوز هيك. بعدين شباب هيك حركة مجوز. بعدين شباب بغني يا حفارح في قبرة على نفس اللحن يعني. حكينا عنها هاي الحركة شباب، بعدين بختمها هيك. تمام. بعدين شباب بفوت بحركة قصب هيك. Okay مع الايقاع. شباب هاي الحركة بختمها هيك. بعدين بفوت بكلمات، بفوت بكلمات شباب. شباب برجع قامت وردة هلت وردة. شباب بحكي يلا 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 يلا، بيلعب صوت مجوز هيك. شباب بعدين بشرق اللا، تمام؟ بشيل التشريق عن ال C، بشرق اللا، بلعب بصوت رباب الزوري. okay؟ بعدين كلمات شباب. okay. كلمات شباب. okay. كلمات شباب. نفس الحركة شباب. بس يخلص كلمات شباب بفوت بمجوز هيك. بعدين شباب هيك. بعدين شباب صوت قصب وراه. بعدين شباب حركة هيك. شباب بحكي دخل الله بدخل امان، صار الحكم للنسوان. بيرجع لنفس حركة المجوز هاي. هالحركة حكيت عنها شباب قبل. بعدين شباب هيك. شباب بعدين حركة قصب هيك. شباب كلمات حرام واني بالعسكرية، شوقي بالعسكرية، المهم انه نفس اللحن. بدي اشيل التشريق شباب من اللا، تمام؟ التشريق بشيله من اللا. تحت نفس التشييلة، نفس الحركات. okay شباب، بعدين حركة القصب بصير يلعبها هيك. بعدين شباب بفوت بحركة الزوري، بيلعبها من هون. بعدين قصب شباب. برجع شباب لحركة الربابة. كمان شباب هاي الحركة حكيت عنها. آخر شي شباب بحكي شفت الزعل بعيونك وما بعرف شو كمان. المهم بلحقوا موسيقى نفس اللحن. وبعدين بتخلص الأغنية شباب، وإن شاء الله تكون عجبتكم. إذا عجبتكم اعطونا like، اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس، واكتبوا لنا بالتعليقات شو بدكم. ومثل العادة ما بنقصر مع حدا إن شاء الله، بس شباب شوية وقت بسبب ظروف الشغل. تحياتي لكم جميعا.